السلام عليكم احبابي، توجور مع ليزا ساره. دائما نجيب لكم اون غوسيت جديده. اليوم احبابي جبت لكم لي فوندون او شوكولا، على بالي كامل تحبوهم. فوالا احبابي جبت لكم اون غوسيت بزاف سهله وبزاف بنينه. واش نسحقوا في لي فوندون تاعنا؟ نسحقوا 60 غرام 75 غرام تاع الزبده، 75 غرام زبده. نسحقوا 120 غرام دو شوكولا نوار ولا شوكولا ولي، دوك سا ديبون. بصح ليسونسيال اللي تكون لا ماتيير تاعها تاع الكاكاو كتر من النورمال. انا جو بريفير نديرها شوكولا نوار باش تزيد تمدلنا هذاك لو غو هذاك. نسحقوا 120 غرام تاع شوكولا نوار. نسحقوا 4 حبات ولاد الدجاج. نسحقوا 13 غرام تاع السكر، 13 غرام تاع السكر. ونسحقوا قرصه ملح. ونسحقوا 15 غرام تاع الفارينه. انا حبابي ديجا الزبده اللي قلت لكم 75 غرام تاع الزبده و 120 غرام دو شوكولا نوار ديجا راني ذوبتهم في الباماري كيما راكم تشوفوا، راهم هنايا. واش راني حندير حبابي؟ حاجه الاولى عندي 4 حبات ولاد الدجاج، نجيب قرصه ملح. ندير قرصه ملح هنا كيما راكم تشوفوا، نسحق غير قرصه ملح. ندير 4 حبات ولاد الدجاج نخلطهم. سي دي فوندون هادو بزاف هايلين وما فيهمش بزاف. شتو نخرجوا 4 حبات ولاد الدجاج، نسحقوا غير 13 غرام تاع السكر و 15 غرام دو فارين. بون هادو ما يخرجوناش بزاف، مي اللي حبت دير كتر دوبلي لي ميزور. داكوغ، قلنا نديرو 13 غرام تاع السكر، دوبوهم مع ولاد الدجاج. ربع حبات ولاد الدجاج. من بعد نزيدو 15 غرام تاع الفارينه. داكوغ، نخلطو كلش ان ميم طون. ما يجوناش بزاف حلوين باسكو شتو ما درناش بزاف السكر. نخلطو مليح. فوالا كيما راكم تشوفوا خلط بيان. انا نسحق الشوكولا تاعي دوكا، نجيب الشوكولا تاعي نخلطها مع لو ميلاج. داكوغ، كيما راكم تشوفوا قلت لكم ذوبتها. درت 75 غرام تاع الزبده مع 120 غرام دو شوكولا. فوالا كيما راكم تشوفوا اون غوسيت بزاف سهله بزاف بنينه، على بالي كاملين تحبوهم. اللي تحب الشوكولا فريمون بزاف بنينه. فوالا كيما راكم تشوفوا باش نحضر. دوك نبدا نخلط في لو ميلانج تاعي. ما نطيبوهمش بزاف كيما كاع تعرفوهم لي فوندون، ما يطيبوش بزاف في الفور، يطيبوا على لا تمبيراتور 180 دوغري. نطيبوهم يا ربي واحد 8 مينوت با بلوس، 8 مينوت 10 مينوت با بلوس، حتى 10 دقائق ماكسيموم. فوالا ها مليك لو فوندون تاعنا. فوالا حبابي انا دوك واش راح ندير؟ راح نحطهم في لي مول تاوعي هادو كيما قلت لكم. هاد لي مول هادو واسيتهم انا بالزيت، ولا تحبوا ديروهم بالزبده ولا ليسونسيال باش ما يلصقوناش. ونحطهم في السنيوه تاعي ونطيبهم. قلت لكم نطيبهم واحد 8 ا 10 مينوت. دوك سا ديبون نتوما والمول تاعكم. داكوغ حبابي، فوالا اني دوك نحطهم هنا في لي مول تاعي. ابخي نعاود نولي ونوريكم لي فوندون تاعنا كيفاش خرجوا. كوكو لي في، فوالا هاوليك لو فوندون تاعنا انا كملناه. قلت لكم الي تري بون، تجربوه ماكوش حين تندموا عليه. شوفوا حبابي الداخل كي نحلو سنجيب برك الموس باش نوريكم. فريمون الي تري بون. شوفوا كيفاش
راهو يسيل بالشوكولا فريمون تري بون. شوفوا حبابي لو فوندون كيفاش يجينا. قلت لكم نطيبوه 8 مينوت با بلوس، 8 مينوت ا 10 مينوت ما نزيدوش عليه. فوالا حبابي شوفوا شحال خرج لنا لي ميزيغ عطيتهم لكم فريمون خرجوا لنا بالبزاف. انا واش نقول لكم دوك حبابي جربوه ان شاء الله ما تندموش عليه، ونتلاقاو لا بروشين فوا ان شاء الله مع كاشين غوسات مع كاشين غوسات واحده اخرى. على سلام حبابي.